هذا واحد من جماعتنا، هذا واحد. يلا لك كتلة، يعني لازم تقمز بسرعة، تتدابل بسرعة، سريع، لازم سريع، عندك هواي ختلة. ذاك واحد حلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي، واليوم عندنا لعبة جديدة اسمها لعبة Rogue Agent، شبيهة للعبة Uncharted نفسها بالضبط. يقول لك هنا اختار اللي الجرافيك على شيء طبعا. okay، البداية مال اللعبة عبارة عن تدريب. okay، هذا النيشان، ومن هنا يمكن تفر الكاميرا. okay، بعد شنو؟ okay، فرينا بعد شنو؟ okay، تدوس يمين يسار. طبعا هنا القفز او تدنج، تقدر تنيشن همين، والرمي. ايوه okay، هنا سلاح تبديل، تعبئة الذخيرة. okay، تقدر تغير، عندك النيشان ال zoom، وهنا يقول لك انهض روح. okay، بعد شنو؟ okay، الركضة مالتها والقفز. شكل بنية وين لابسة قناع. okay ماشي، نفس لعبة Uncharted لان هي بيها تسلق بها السوالف. okay، تحرك بيها حركات نفسها لان هي لعبة Uncharted معروفة. Play as guest حاليا، او login new account. خلينا نقول له new account، ما بيسوق play. خلينا نشوف البداية. طبعا هي التجربة الأولى للعبة Rogue Agent. طبعا اللعبة اونلاين شباب. هنا الاسم، لين قلت له play as guest يعني سوى لي اسمي. okay، بها ال agent، العملاء. طبعا هاي نسخة تجريبية تعتبر، موجودة على سوق بلاي، حجمها 230 ميجا بايت. اشكال بيها. طبعا هاي مثل ما قلت النسخة الاولى. okay، نقول له play، يقول لك free for all او team deathmatch. نقول له team، بيها سيرفرات الاسيا اوروبا اي شيء. المهم نختار ال team. يلا gameplay بسيط حتى ما تحسون بالملل. طبعا لعبة جديدة نازلة. okay، هنا بالثلج. ايوه، بعد تحكم جدا صعب. طبعا انا اسمي player 200 ما ادري ايش قد. okay، والله كنت اشوف الفيديوهات مالتها حلوة على الفيسبوك، الصفحة مالتها موجودة. فز اي حلو. هي لعبة Uncharted هيجي بيها قمزات هواية، صعدات بيها هيجي طق. okay، هذا واحد من جماعتنا، هذا واحد. يلا لقد كتلة. لا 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 لا، شوية تحكم فيطي، شوية فيطي. من اقول فيطي يعني شوية بصعوبة، مو يعني فيطي يعني سيء، لا. اقدر اخذ سلاح؟ لا، حاليا عندي SCAR، سلاح SCAR. okay، طبعا عندي scope وزاد رمي مالتها. يلا شوية بصعوبة والله النيشان مالت التحكم بصعوبة، هو لازم تتحرك. اللعبة تعتمد على الحركة، اللعبة تعتمد على الحركة، وبيها شخصيات لازم تشتريها همين. okay، عشان هالرمانة روح بعد هنا. اوه، شنو معلق هذا؟ معلق كان. okay، مو الا ترمي، عندك الايقونة نيشن على راحتك وبعدين ترمي عليهم. ماشي، حاليا هاي team deathmatch، يعني فريق ضد فريق، واكو free for all يعني تلعب بوحدك. هسه نجرب غير مكان free for all، نشوف كم واحد نقتل. Okay، مو من هنا يصعد، لازم عندك هاي الصعدات الطوابيق تصعد منها. ماشي. Audio Jungle. ذولاك هناك. Let's go. بيها دردشة، بيها شات، ما بيها صوت. شو، خلص game؟ You win. اظن خلص ال game. ما شاء الله، طلع بها اعلانات، اللعبة بها اعلان. ماشي. Rogue Agent. نقول له play مرة ثانية، نختار Free For All وننهي المقطع مود ما تحسون بالملل، لان اعرفكم تحبون فيديو طوله دقيقتين، عندي دقيقتين. طبعا هنا leave match، هم تقدر تطلع اذا ما يعجبك، مثلا دست بالغلط، اكو خروج هنا. Okay، ما بالصحراء. ماشي. طبعا هاي الجرافيك المفروضة على شيء، بس ماكو خيار مال اللاعب، يعني اللعبة بعدها تجريبية لان مكتوب بيتا عليها. بس حلو، تتسلق Uncharted بالضبط، لعبة Uncharted على market. Okay، دنج لك دنج، قلت ليش دنجي مو وين هي؟ وينك وينك؟ هذاك هو، ذاك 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 ذاك. قتلته قتلته قتلته. اصعد اصعد اصعد. لعبة Uncharted على سوق بلاي، واخيرا شباب باللغة الانجليزية. روح، وينهم؟ Oh no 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 no. لك يلا. اي زين، عندي هاي الحركة. Okay، لا ما يروح يمنى يسار. لك لا، ما يروح منه. صعد، صوب، انقتل هذا. اي رمانة، عندي رمانة. لا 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 لا. منو هذا يرمي علي؟ ذاك ذاك فوق. اوه لا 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 لا. لك صعد، افلت افلت. ماشي، رمانة رمانة. وين هذا؟ وين هذا؟ والله خبرني. وراي وراي. تحكم في طي. لا، اثنين تتعادلني، واحد قتل الاخ. Okay. ما يصير ما يصير اطلع يم العدو، ما يصير. لعبة بسيطة تعتمد على الحركة هواية، يعني لازم تقمز بسرعة، تتدابل بسرعة، سريع، لازم سريع. عندك هواي ختلات، هواي صعدات تقدر. شلون يدنج هنا؟ هي هيجي. Okay، روح. ذاك واحد. حلو يابا. مين مين؟ وين هذا؟ ذاك ورا بيتونه خراب. هي لو مو هي Uncharted. ها، اصعد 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 اصعد. خل اروح لهذا منه. ذاك هو. لازم سريع الحركة. اوه بعدني ما متعود على اللعبة، بعدني الصراحة ما متعود على اللعبة هواي. حاليا كاتل 4، أنا بس 4 فقط. Okay، بدك يلا، ولا واحد موت. شو هيك كلاوات؟ روح. اسمي Players، يعني مو ذاك الاسم، مو علي العراقي للاسف. رمانة. Okay، وينه؟ مات هذا واحد كثير منه. Okay، اوه خلاص خلصت. اذا شباب، هاي هي لعبة Rogue Agent. Rogue Agent شبيهة للعبة Uncharted 3 1 2 4 5، ما اعرف كم جزء صارت. التقليد مالتها نفسها، تصعد على البنايات، تقمزها، تختار رمانة، نفسها بالضبط. ال map صغير وال gameplay هم بسيط. اتمنى عجبكم المقطع، الرابط مال اللعبة راح تلقوه بالوصف. كان معكم علي العراقي والسلام عليكم.